मुझे कितने लेकर आना अल्हम्दुलिल्लाह الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يقول الله تبارك وتعالى إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم. وإن الحمد المبدل وهذا من الكرام قد تلوت أعلم سورة من القرآن الكريم وهي تدل على أهمية ليلة القدر وفضلها وتدور خطبتي اليوم حولها إن شاء الله تعالى. أرجو منكم أن تستمعوا كلماتي بحسن موالية وألسنة ذاكرة. أيها المستمعون الكرام إن من فضل الله علينا أنه بعثنا بالأمة المحمدية على صاحبها ألف تحية وسلام التي هي خير الرحم وأكرمنا بكتابه المقدس وأعطانا نافلة القرآن الكريم الذي هو منهج ودستور للحياة والإنسانية ولا يزال إلى يوم القيامة. وأمرنا بامتثال تلك الأوامر والشرائع التي وضعها فيه والعمل بما جاء به النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. والحمد لله من نعمته تتم الصالحات. وعلمنا من الإخوان أن الله سبحانه وتعالى قد أكرمنا بشهر رمضان المبارك وجعل فيه ليلة مباركة الذي هو خير من ألف شهر. أما هذا من فضل الله نعمه ومنه. والحمد لله الذي نعمته والذي هي خير من ألف. أما هذا من فضل الله نعمه ومنه. وما ذلك أولئك السعداء الذين سعدوا بهذه الليلة موسم العبادة فيها وينالوا أجرا جزيلا. إخوتي وزملائي قد بدا كثيرا من السلف الصالحين رأوا هذه الليلة المباركة بهذا بعين الرأس وحازوا أجر الليلة بألف شهر في العبادة فيها. وقد أمرنا أن نبعث هذه الليلة المباركة في الشهر الأواخر من رمضان المبارك. أكتفي بهذه الكلمات.